السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. النهاردة إن شاء الله هنركب في سكودا اوكتافيا 2005. راكب فيها كاسة 7 بوصة بايونير قديم. طبعا البايونير القديم كان بطيء، طبعا اتحدث دلوقتي، بس طبعا ال7 بوصة مش زي ال10 بوصة. 10 بوصة HSH اهي، متعلم ال10 بوصة، والرامات 2 جيجا مش 1. زي ما قلنا قبل كده، في 1 وفي 2 رام، وفي بوصة 9 وفي بوصة 10، زي ما انت عايز تركب. اهي دي 2 جيجا رام و10 بوصة، مش 9 بوصة، 10 HSH. هتركب في اوكتافيا 2005. تمام، نفتح علبة مع بعضنا كده، نشوف محتويات العلبة ايه. دي الشاشة زي ما انتم شايفين اهي، شاشة ممتازة وعملية مع التجربة. انا قلت لكم قبلها اي حاجة ان انا اي شاشة بعرضها لازم تكون كويسة قبل ما اعمل الفيديو. يعني دي شاشة ممتازة معقولة سعرا وامكانيات وسرعة معقولة. تمام، نشوف الفريم اهي. الفريم بيجي لوحده والشاشة بتيجي لوحديها، ده سعر وده سعر اهو. والفريم لوحده اهو، فريم 10 بوصة، وممكن تركب عليه شاشة 9 بوصة وبيركب فريم تاني فوق الفريم ده بيملى الفراغ. قبل كده عرضت وعملت فيديو ليه الفريم اللي هو بيركب على ال10 بوصة يخليها 9 بوصة. طبعا بيجي معاه الوصلات، وبيجي معاه كمباص عشان لو العربية فيها كمباص او فئة عالية لازم يركب كمباص. طبعا دي مفيهاش مالتي، فمش هنحتاج نركب الكمباص اهو. وادي الفريم بتاع التكييف تحت، كل حاجة بتيجي في الفريم، وشكله ممتاز وفي لمعة كده جميلة احسن من بتاع العربية. بص شكل بتاع العربية باهت وغامق كده ومطفي، لكن الفريم الجديد ممتاز. وادي الكاميرا اللي هركبها، كاميرا ليد. ركزوا في العلبة بقى عشان تعرفوا شكل العلبة ايه، عشان لو حبيت تجيب زيها. الكاميرا اهي بعد ما ركبت، كاميرا ليدات ركبناها في الاكسدام اهي. نبص على الكاميرا كده، نكبر النظام، نبص شكل الكاميرا. كاميرا فول اتش دي، كاميرا جودة ممتازة، تعمل لها 180، والشاشة تعمل لها 3400. احنا عاملين القناة ديت عشان توعية اللي حبيت تشتري حاجة ما تخبطش ولا حد يضحك عليك. لا، انت بتشتري حاجة وانت شايفها وعارف امكانياتها اهي، وسامع عنها كل حاجة. الشاشة HSH، رامات 2 جيجا ومساحة 32، 10 بوصة اهي. كاميرا تصور، تعمل سكرين شوت للكاميرا والشاشة وتروح تشتري براحتك وانت مغمض اهي. كاميرا ليد تعملها 180 جنيه، في منتهى الجمال والنقاء. تمام، وادي الكابلات بتاع الشاشة. طبعا الاوكتافيا ما فيهاش اي مكان لدخول كابلات في الدرج، فاحنا بننزلهم على الجنب كده، تحط فلاشة وتدخل الكابل لجوه اهي. شايفين الفريم قافل ازاي؟ فريم شاشة 10 بوصة، بيجي معاه الفيش، وبيجي معاه كمباص لو العربية فيها مالتي، عشان تسيستم العربية مع المالتي. هي العربية دي ما فيهاش مالتي، فاحنا مش مستاهل نركب الكمباص. تمام اهي. شايفين شكل الشاشة والجمال؟ نحوش بقى السكرينة، بص الجمال والشياكة والحلاوة بتاع الشاشة. انت بتحول شكل الطابلو. شفتوا الشاشة دي كانت راكبة ازاي؟ شايفين دي مصنع
شاشة راكبة 10 بوصة، شكل انسيابي. اللون الفريم اللي جاي احلى من اللي كان في العربية كمان. في لمعة كده ممتازة كده عجباني بصراحة، اللمعة بتاعت الفريم. لا والخامة الخامة كويسة، مش اي كلام يعني بصراحة. يعني الفريمات ممتازة، وبيجي معاه الفيش وكل حاجة اهي. شايفين الجمال؟ كأنه بتاعها رسمي. الشاشة بتاعت العربية رسمي، احلى من اللي كانت راكبة. تصور تعمل سكرين شوت للعلبة بتاع الشاشة وتروح تشتري براحتك. تمام. وادي شكل الكاميرا اهي، كاميرا فول اتش دي ممتازة. كاميرا ليدات. حبيت تجيب كاميرا مش ليدات هتركب الدبل بيز، وفي شاشة دبل بيز زي ما انت عايز. اي شاشة بعرضها بتبقى كويسة، مش كويسة مش بعرضها. وزي ما قلنا القناة دي للتوعية، قناة لا بيع ولا شراء، دي قناة للتوعية اهي. طبعا احنا بندي الكاسيت نت عشان خاطر نشغل جوجل بلاي. تمام اهو. بنخش احنا نفتح الواي فاي، بنشير للكاسيت نت من الموبايل. نفتح الواي فاي هنلاقي الموبايل ظهر عندنا اهو، تخش عليه وتكتب الباسورد اهو. بصوا شايفين كأن الموبايل راوتر بالظبط. بندي الكاسيت نت عشان ندخل الجيميل. اهم حاجة لازم العميل قبل ما يمشي من عندي يكون مدخل الجيميل، لان الكاسيتات الصيني كلها في حاجات كده يعني ممكن تلاقيه شغال معاك وراح طالع بره. تمام. بس الكاسيت ده كويس اهو، دخل على طول على جوجل اهو. بنسطب اهو، ظهر الجيميل اهو، ظهر كاسيت محترم. يعني انا قبل ما بعرض الفيديو او قبل ما اذيع الفيديو بكون مجرب الشاشة عشان محدش يشتري ويزعل. لا انا بجربها عشان تشتري وانت مطمن. تشتري من اي مكان يعجبك، تعمل سكرين شوت للعلبة او الكاميرا وتروح تشتري براحتك. كده احنا دخلنا جوجل بلاي اهو. وزي ما قلنا قبل كده هنروح داخلين على اليوتيوب عشان نحدثه اهو. تيجي تحدث في الكاستات الصيني ديت، تيجي تحدث ما تلاقيش تحديث، لا تكتب انت يوتيوب اهو. هو لسه بيحمل اهو، طبعا عشان اول مرة بياخد وقت اهو. هكتب يوتيوب ظهرت، خش عليها اهو. الكاسيت بيحمل. لازم تحدث اليوتيوب عشان دي زي ما قلنا قبل كده ان يوتيوب تبع جوجل، لازم تحدثه قبل اي حاجة. وبعد ما تحدث مش هيفتح برضو غير لما يقولك تحديث خدمات جوجل بلاي. هتيجي دلوقتي بعد ما نبتدي نحدث اهو. هو كده لازم ياخد بتاع ربع ساعة في الاول عشان دي اول مرة يخش على النت، فلازم ياخد له بتاع ربع ساعة. متقلقش عادي، هيخش ويحمل ويبقى زي الفل بعد كده. وطالما الجيميل واليوتيوب فتحوا معاك خلاص مفيش اي مشاكل بعد كده اهو. اليوتيوب بيتحدث زي ما قلنا. دي الكاميرا اهي. في حاجة بقى في الكاميرا هقولك عليها وانت شغال على الكاميرا وانت فاتح كونتاك بس مش مدور، بتبقى الصورة تمام. بص بقى وما ندور بقى وندي مارشاليه. شايفين الذبذبة دي لها حل. الحل اهو في ده المكثف دوت. تمام. بنضيفه علشان الذبذبة تروح
مع المارشاليه اثناء الدورة. بصوا كده احنا مدورين العربية والصورة ممتازة اهي، مفيش اي مشاكل. نرجع تاني لليوتيوب. شايفين بقى بيقول لي تحديث خدمات جوجل بلاي. علشان يشتغل اليوتيوب لازم تحدث خدمات جوجل بلاي. طالما حدث خدمات جوجل بلاي كده الكاسيت هيشتغل معاك، مفيش اي مشاكل بعد كده خلاص، يفتح معاك براحتك كأنك اشتريت موبايل جديد وحطيته في العربية اهو. الشاشة دي تعمل لها 3400 وكل محافظة بسعرها، يعني ممكن تلاقيه في 3 في حتة تاني، ممكن تلاقيه ب3200 حسب المحافظة اللي انت فيها. تمام كده احنا اهو بنخش على القناة. طبعا لازم ازور القناة بتاعتي اكيد في اي شاشة اهو. لازم تفتح اي حاجة وتشغل اي برامج لازم، بس اهم حاجة زي ما قلت لكم اول حاجة تعملها تروح محدث اليوتيوب. او ما تحدث اليوتيوب لو ما اشتغلش معاك على طول راح نقلك يقول لك لا انا عايز احدث خدمات جوجل بلاي، تروح محدث خدمات جوجل بلاي بعد كده خلاص. ودي السيمزات اهي، ممكن تحدث السيمزات، تختار سيمز وتشغله براحتك. ندوس على السيتنج اهو هندوس على السيتنج ونعمل تحديث. في تحديث اهي، شايفين تحديث اهو كده. هو هيحدث السمزات زي الموبايل بالظبط اهو، شايفين اهو تحديث السمز. يعني حتى الشاشات دلوقتي بقت رسمي زي الموبايل، الشاشات اتغيرت عن الاول خالص، مفيش تقل زي الاول. حتى لو الشاشة صيني مفيش اي مشاكل، كله شغال تمام. بس تسيب الحاجة تحمل براحتها بعد كده تشغل. كده احنا شغلنا اليوتيوب اهو، شغلنا فيديو من القناة اهو كده. اليوتيوب شغال تمام كأن انت حاطط فلاشة ومشغل. شايفين شكل الشاشة يا جماعة؟ نقاء الصورة زي الموبايل بالظبط، مفيش اي تعتيم او تغبيش في الشاشة. احنا كده مشغلين يوتيوب مش فلاشة. يعني المفروض يعني انت مشغل من النت يبقى الصورة ضعيفة او بهتانة شوية، لا الصورة زي ما انتم شايفين اهي. دي اجمل حاجة في الشاشات اللي نزلت جديد، ان غيروا السيستم بتاعها خالص، خلوها 1080 بكسل، يعني 1080 بكسل. كده احنا حدثنا الشاشة وظبطناها اهو. وكده احنا ركبنا الشاشة مع الكاميرا الليد، الشاشة HSH في اوكتافيا 2005. نشوفكم في فيديو جديد مع شاشة جديدة في قناة حمادة دي جي.